السلام عليكم الاخوان. الاخوان قديت لكم واحد ريزيمي كامل ديال الكود ديال الثيرموديناميك. قسمتو على 8 ديال الفيديوهات. اول فيديو هو نديرو لي زيكواسيون ديتا، من بعد لو طرافاي، من بعد لا شالور، من بعد لو بروميير برينسيپ في الفيديو الرابع. سكوند برينسيپ لي ماشين تيرميك، شونجمون لا شونجمون دو لا شالور. دونك ومن بعد غندير واحد ليكزامان اللي يكون شامل يعني في الكود هذا. اول درس قلنا لي زيكواسيون ديتا. اول حاجه غنبداو هنا ندير لكم واحد الريزيمي يعني على البروغرام كامل. بعدا هاد اول فيديو لو ندير واحد الريزيمي البروغرام كامل. الحوايج اللي مهمه ما كتلقاش يعني في الكود، هادشي اللي كاين كتلقاه في التمارين. يعني بالنسبه لاول حاجه غنديروا واحد نشوفوا شنو هي لي زيكواسيون ديتا. لي زيكواسيون ديتا كتكون من ثلاثه ديال لي فاريابل، اف ولا بزاف ديال لي فاريابل. المهم بعدا بزاف ديال لي فاريابل. اول فاريابل يعني مثلا بحال باغ اكزومبل كاين اكس كنشقوها بالنسبه لاكس، ولكن هاد اكس كنخليو اي و زد كنخليوهم ثابتين. من بعد كنشقاو بالنسبه لاي و اكس و زد كنخليوهم ثابتين. من بعد كنشقاو بالنسبه لزد و اكس و اي كنخليوهم ثابتين. ثاني حاجه مثلا غندير واحد ليكزامبل. هنا بغينا نكالكيليو اف دو اكس و دو زد. في هذا المثال هذا اف دو اكس اي زد اش كتساوي هي اكس دلتا اكس زائد اكس اي في دي دو زد، دي دو اي من بعد دي دو زد. اشنو هنا عندي اف دو اكس دو اي فوا زد اش كتساوي ليا؟ كتساوي ليا دي دو اف سير اكس لو تو فوا اكس تيل كو اكس و اي ثابتين. من بعد هنا دي دو اف سير دي دو، هنا دي صغيره ماشي دي كبيره كيف ما كتعرفوا، ولكن راه كيتساواو. يعني ان اي و زد ثابتين، يعني داكشي علاش كنكتبهم لتحت دي دو زد تيل كو واحد الاي و زد نو واحد اكس و زد ثابتين. من بعد غادي ندير دي دو اف سير دي دو زد تيل كو واحد هنا في دي دو زد تيل كو واحد الاكس واحد اي غيكونوا ثابتين. اول حاجه هنا عندي دي دو اف سير دي دو اكس تيل كو واحد اي زد ثابتين. هذه في الديفلوبمون ليميت شنو هي دي دو اف سير دي دو اكس اش كتساوي ليا. وهنا خدينا المثال ديال اننا كندويو على هاد الفونكسيون هادي دي دو اكس زائد اكس اي في دي دو اي زائد واحد دي دو زد. شنو عندي هنا اكس. من بعد هنا اش غادي يكون عندي دي دو اف في كوا دي دو اف كتساوي ليا اكس فوا دي دو اكس. شنو غادي يكون عندي ثاني؟ من بعد هنا نقدر ندير الانتيغرال. هو خصني نعرف بان هاد اكس و اكس ملي غندير الانتيغرال غادي خصني نزيد واحد لا كونستونس. هاد لا كونستونس مليا باي و بزد، دونك تكون بحال هكا واحد لا كونستونس مليا باكس و باي. دونك هنا اشنو غتساوي لي؟ لان هادو كانوا عاد ثابتين، هذاك الشيء علاش ما خدمتهمش. دابا غادي يوليو ما ثابتينش، من بعد ما ندير الانتيغرال ما يبقاوش ثابتين. دونك هنا اكس او كاري زائد اكس في اي في زد. من بعد اش غندير؟ عندي دي دو اف سير دي دو اي. هنا و اكس و زد ثابتين. هنا اش عندي؟ هنا اول حاجه ثاني مرحله خص يكونوا ثلاثه ديال المراحل. هادشي اللي كاين. هادي اش كتساوي ليا دي دو اف على دي دو اي. اشنو غندير لها الديريفي ديالها؟ ملي غندير لها الديريفي ديالها غنلقى الديريفي ديال سي مليا ب اكس و اي و زد بارابور ا دي دو اكس دو اي. وهذه اش كتساوي ليا؟ كتساوي ليا اكس في اي، كتساوي ليا اكس في اي. نجي نحطهم. من بعد اش غادي نلقى؟ حنا باغيين نحسبوا السي. هاد السي بغينا نعوضوا عنها باش ما تبقاش عندنا فيها مشكل. سي دو اي فوا زد نو هنا الدي ديالها اش كيساوي ليا؟ كيساوي ليا اكس في اي في دي ديال زد. من بعد اش كيساوي ليا؟ كيساوي ليا دي كيساوي ليا الانتيغرال ديال سي في اي فوا زد زائد كوا الانتيغرال ديال اكس فوا اي فوا زد دي دو زد زائد واحد لا كونستونس. ولكن هاد لا كونستونس مليا باش مليا بزد لان كانت عندنا مليا باي و بزد، دابا غتولي مليا بزد. من بعد ما نحسب هاد لا كونستونس شحال غتساوي، غتولي عندي لا كونستونس ديالي كتساوي ليا اكس فوا اي على بويسونس 2 سير 2 زائد واحد سي دو زد. نجي هنا نعوض هاد اف، غنجي نعوضها في هاد اف ديالي. تولي هنا عندي اف كتساوي اكس على بويسونس 2 سير 2 زائد اكس
فوا y à la puissance 2 sur 2 زائد كوا زائد واحد سي فوا زد. هنا بغينا نحدو من بعد هاد سي دو زد شحال كتساوي ليا. هاد سي دو زد كيفاش غنديرو تنحدوها؟ هنا عندي دي دو اف سيغ دي دو y، وهنا عندي y عندي نو هنا عندي اكس و y هما اللي ثابتين. اشنو كيساوي هادي بالنسبه للديفلوبمون ليميت كيعطيني هاد الخاصيه. نقدر نقول ان كذا كذا وهادي اش كتساوي ليا؟ كتساوي ليا كوا الا هادو بالنسبه لزيد، ولكن هادي بالنسبه لزيد. هنا كندويو على بالنسبه لزيد، بغينا نحدو هاد البارتي الاخر كاع. هاد بالنسبه لزيد اش كتساوي ليا؟ بالنسبه لزيد كتساوي ليا الا جيت ندير الديريفي ديالها، نحسب الديريفي ديالها شحال غتساوي ليا. هادو كلهم ثابتين كونستونت بالنسبه لزيد، وهذه اللي ماشي كونستونس بالنسبه لزيد. غتولي لنا عندي دي دو سي دو زد سيغ دي دو زد ايكال دو كوا ايكال. هنا كانت عندي شحال من حسبت لقيتها 1 فوا دي دو زد. هنا غادي ندير 1. دونك هنا ملي غادي نجي نحسب شحال غتعطيني دي دو سي دو زد كتساوي دي دو زد. من بعد اش غادي ندير الانتيغرال دي دو سي دو زد كتساوي لي الانتيغرال دو دي دو زد. اش غيردني هادشي؟ غادي يردني هادشي سي دو زد اش كتساوي ليا زد. هادشي فاش غيردني مني غنجي نعوض في ليكواسيون ديالي اللي هي هادي، غادي يردني الاف، ولكن هنا غادي نزيد واحد لا كونستونس ولكن ممليه بحتى حاجه. هنا زائد ان كونستونس زد بليس ان كونستونس. شتو اللي عندي اف كتساوي لي اكس او كاري سير 2. السلام عليكم الاخوان مرحبا. اسمحوا لي وقفت الفيديو. اخوان دابا نديرو المثال الثاني يعني ديريكتومون. المثال الثاني عندي فيه اف دو بي في تي. دونك اش عندي كتساوي تي دي بي زائد كوا زائد بي زائد دي في زائد ان سير تي سير تي. هنا اش كتساوي لي؟ هادي كتساوي لي دي اف على دي بي فوا دي بي و في تي كونستونس سون كونستونس. في هاد الحاله الثانيه اش عندي دي اف على دي في وعندي بي و تي كونستونس سون كونستونس زائد هنا في اش في دي في وعندي في الحاله الرابعه عندي في المثال الاخر عندي دي اف سير تي دي صغيره تي tel que P et V sont constantes. Le tout fois quoi? Fois dt. دونك الا بغيت نحسب انا اف شحال كتساوي اش غادي تكون عندي دي اف على دي بي tel que V و T constance اش كتساوي دي اف على دي بي. هادشي باش عارفينو بالديفلوبمون ليميت. اش كتساوي هادي؟ كتساوي تي. بعد نوبه الاساس كيبغوك تكتبها، احنا ما عندناش الوقت مع الفيديو قصير فهمتي، ما يمكنش نبقاو نكتبوا هادشي. هنا اش كتساوي لنا تي في دي بي. اسمحوا لينا الاخوان، وهنا با انتيغراسيون هي خصها تكتب. ما كاينش الوقت الاخوان مع الفيديو قصير، ما يمكنش تبقى اي حاجه ديرها لان الوقت قصير ما تقدرش دير كلشي. وهنا في اش في دي بي اش غتساوي لي هادي؟ غتساوي لي تي في اش في بي تي في بي. دونك هادي كتعني لي بان اف كتساوي لي تي في بي زائد اون كونستونت دو كوا؟ اون كونستونس دو في اي دو تي، ولكن هي فاريبل بالتي و في. دونك اش غندير انا غادي ناخذ هاد اف هاد اف اللي عندي وغندير لها الديريفي ديالها. بالنسبه لاش؟ الديريفي ديالها بالنسبه كوا هادي عندنا بعدا هاد صغيره بي تي كتساوي هي الديريفي ديال اف على الديريفي ديال في. دابا غنبدا نقارن مع الثانيه، غندوز على المرحله الثانيه. كنت في المرحله الاولى، دابا هنا غندوز للمرحله الثانيه. اشنو كتساوي لي هادي؟ كتساوي لي غنشقها بالنسبه لفي.
هاد الشقاق ديال هادي بالنسبه لفي راه كتساوي ليا دي دو سي على دي في على تي على دي في. علاش درنا هادي وحيدنا هادشي كامل؟ لان هادي بالنسبه لفي راه كونستونس، هادي ما عندهاش علاقه بفي، دونك هادي عدد صحيح، فهمتي؟ كتحيد الا شقيتها بالنسبه لفي صافي ولات زيرو. هادي اش كتساوي ليا؟ كتساوي ليا هاد النتيجه اللي عندي هنا، كتساوي ليا بي في. بغيت نحدد هادي شحال كتساوي، شحال غادي نلقى دي دو سي في تي كتساوي ليا بي في فوا دي دو في. نقدر ندير ليها لانتيغرال. هنا خصني نكتب ان بار انتيغراسيون، ما كاينش الوقت باش تبقى تكتب هادشي. دي دو في على دي دو تي، دونك شحال كتساوي لي؟ كتساوي ليا l'intégral ديال دي دو في دي بي فوا دي دو في بي فوا في فوا دي دو في زائد اون كونستانس. كونستانس دو كوا؟ اون كونستانس ما فيه تكون فيها عاد تي، صافي هادشي اللي كاين. وهنا شنو غادي يبقى عندنا؟ غيبقى عندي هنا واحد لا كونستانس فيها سي في تي كتساوي عندي، كتساوي ليا شحال؟ كتساوي ليا بي نخرجوها واش بقى عندي هنا بي او كاري سيغ دو، دونك ندير لها الانتيغرال ديالها تخرج بحال هكا، تبقى عندي سي دو تي. دونك اشنو انا غندير في المرحله الاخرى؟ المرحله الاخرى غادي ندخل المرحله الاخرى غادي ندير لها حتى هي غادي ناخذ غادي نعوضها في اف. ملي غنعوضها في اف شحال غتعطيني؟ غتعطيني تي بي تي فوا بي زائد بي فوا في او كاري سيغ دو زائد سي دو تي. من بعد اش غندير؟ ندوز للمرحله اللي جايه من بعد. المرحله اللي جايه من بعد هي المرحله الثالثه، غنحدد سي دو تي. سي دو تي غادي ندير دي دو اف نون، ولكن هنا غنبدا بدي صغيره ديال اف على شحال هنا في ان كان خصني ندير دي دو سيغ في صغيره. هنا دابا بالنسبه لتي صغيره، وهنا تيل كو في و بي سون دي كونستانس. اش غندير لها ملي غنحسبها؟ غتعطيني دي دو اف على دي دو تي شحال كتساوي لي؟ كتساوي لي بي الاشتقاق ديال تي هي بي زائد هذيك اون كونستانس بالنسبه لتي غتولي زيرو. دونك هنا شحال غادي يبقى عندي؟ دي دو سي دو تي لو تو سير دي دو تي. وهذه كيف ما قلنا في هذه بالنسبه للمثال ديالي راه كتساوي لي ان سير تي. ها هي هنا هذه راه كتساوي ان سير تي، ان سير تي، ان سير تي. اش غندير هنا في الاخر باش نحسب انا شنو باغي نحسب؟ الهدف ديالي هو انني نعوض هذه، نحسب هاد تي دو سي. غندوز هذه هنا تولي عندي هنا دي دو سي فوا تي سير دي دو تي كتساوي لي شحال؟ كتساوي لي ان سير تي كوا موان بي. وهاد دي دو تي هي نطلعها الفوق نضربها هنا تولي الضرب. راه باينه، فهمتوا علاش؟ عاود هاد اللحظه هادي في الفيديو واش بان لكم علاش. هادي كانت لتحت طلعتها الفوق، اللي ما شافاش يعاود اللحظه، يعاود الدقيقه هادي واش بان ليه. وهنا ندير الانتيغرال تولي عندي دي دو سي فوا تي ايغال l'intégral de quoi? L'intégral de 1 sur t moins p le 2 fois d de t. وهنا نزيد على واحد كونستانت دابا بقات لي بحتى حاجه. شو اللي عندي؟ تولي عندي سي دو تي كتساوي لي شحال؟ كتساوي لي الان دو تي موان كوا؟ موان بي فوا تي بليس اون كونستانس. هنا في الاخر واش غادي نكتب؟ هاد لا كونستانت اللي عندي هنا غنعوضها في اف، لان اف كتبت بداله سي غتعوض عندي هنا. اش غتولي عندي هنا؟ غتولي عندي هادشي اون جينيرال اف كتساوي لي تي بي زائد في فوا في او كاري سيغ دو زائد كوا؟ زائد الان ديال تي موان بي فوا تي زائد الكونستانس. وكيف ما كيبان لكم تقدروا تختزلوا هذه مع هذه، يعني حاجه اللي هي باينه. كتولي عندنا هنا في بي فوا دي دو في زائد كوا؟ زائد الان ديال تي زائد واحد لا كونستانس. كيف ما كتشوفوا معايا الاخوان دابا غندوزو لهاد الخاصيات هادو اللي هنا. هاد الخاصيات هادو يعني ماشي خاص، يعني دي غولاسيون هما عندي العدد ديالهم هو 4، يعني خصك تعرفهم. عندي هادي دي دو اي شحال كتساوي هي، خصك تحفظها، مكذبش عليك هادي خصك تحفظها. وعندنا هادي خصك حتى هي تحفظها.
هذه شنو هي؟ هذه لونطالبي. بعد دابا تيقول لك تيطلب منك هذه المعادله هذه تحطها ليه، يعني هي هذه، ومنها مثلا تستنتج ليه مثلا اش حا كتساوي اش. تيطلب منك مثلا اش مثلا، تيطلب منك اش، وتيطلب منك واحد لا فونكسيون اش بدلاله تي و بي. يعني انت خصك تحددها ليه بدلاله هاد لي بارامتر اللي عندك. دونك ضروري ما تخدم يعني نفس البلان اللي كنا كنديرو في السؤال الاول. يعني السؤال اشنو كنا كنديرو في لي زيكواسيون ديتا، هو نفس البلان غتعاودو. عوض مثلا اكس غتولي خدام مثلا بسي دو في، وهنا عندك هاد ليكواسيون بدلاله جوج باغ اكزومبل. يعني المهم انت كتخدم نفس الحاجه اللي كنا كنديرو في لي زيكواسيون ديتا. هنا لينيرجي ليبر خصك تفهمها. شنو هي لينيرجي ليبر؟ هي اف كتساوي اي زائد تي في اس. وشنو هنا دي لونطالبي؟ عندنا لينيرجي دونطالبي ليبر، خصها تعرفها، تكون عارفه تحفظهم بربعه. وهنا عندنا لونتروبي. دونك هادو شويه بعد النوبات كيتلفوا في البوليكوبات وسميتو اللي بغيت تقلب عليهم. جمعتهم لكم كاملين حطيتهم لكم هنا. لونتروبي حتى هي هنا. هنا لينيرجي انترنا معروفه في كاع الناس عارفينها ولاو. هنا لينيرجي دونطالبي ليبر هي التعريف ديالها شنو هو. دونك صافي هاد الفقره هادي غير نزيدو نفوتوها. دونك هادي عاد داكشي اللي غادي تبقاو تقلبوا عليه هو جمعتو لكم بلا ما تبقاو تقلبوا عليهم، يعني التعريف ديالهم وتحفظوا. كاين اللي ما غاديش يقيدها، انا جمعتهم لكم هنا باش تقلبوا عليهم، باش مابقاوش تصدعوا راسكم. اخوان دابا نديرو اخر باسيه في الكور. اخر باسيه خصكم تعرفوا يعني هي المهم بعدا هي سيكل دو كلابيرون. سيكل دو كلابيرون كتمثل لي بي بدلاله اون فونكسيون دو في، كتمثلها لي فواحد المنحنى بحال هكا. الشكل ديالها تيكون عندها اشكال متعدده، ما اشكال ديالها مثلا. الشيء اللي واحد اللي بغيت نقول لكم بان هاد السيكل دو كلابيرون كيفاش كيتمثل. خصك تهتم تكون عارف منين ديال الحوايج اش كيعنيو. ايزوبار كتعني اول حاجه هي ايزوبار هو كتعني لنا بان بي كونستانس. ايزوبار هي كتعني لنا بان بي كونستانس. ايزوكور وكتكتب ايزوشور، يعني الا ما لاحظتوهاش في ايكال كونستانس، هذا هو المعنى ديالها. ايزوتيرم كتعني لنا بان تي ايكال كونستانس ادياباتيك. ومهم وكتكون عندنا فيها تي سير في كونستانس، كنستنتجوها مناش من لوا دي غاز بارفي، هو ان ار تي. ان كتبقى كونستانس و ار كونستانس في الدرس. كتبقى عندنا هذه اللي متغير. الا كان بي كونستانس دونك تي على في راه هي اوتوماتيكمون كونستانس. الا كان في كونستانس اوتوماتيكمون بي على تي كونستانس. الا كان تي كونستانس اوتوماتيكمون بي في كونستانس. ادياباتيك كتعني بان بي فوا في اس على بويسونس غاما ايكال لا كونستانت تيل كو غاما ايكال دو 1 دومي. المهم كاين علاقات اخرى بين بي وبين تي وبين بي وبين في وبين تي. دابا نقولوهم الدرس الجاي ملي غنحسبوا الشغل وغنبغيو نحسبوا ثاني الحراره غندويو عليهم. ابري عندنا كومبريسيون. كومبريسيون شنو معناها؟ معناها ان الحجم كينقص والضغط كيتزاد. وديتونت عندنا شنو معناها ان الحجم كيتزاد والضغط كينقص، العكس ديال الكومبريسيون. ادياباتيك كتعني بان كي كتساوي زيرو. دونك قلنا ايشوفمون ما عقلتش واش قلت ولا لا، هذيك علاش عاودت. ادياباتيك كي كتساوي زيرو هذا هو معناها. وكتحقق لنا هذه العلاقه هذه وعلاقات اخرى بين بي وبين تي وبين دابا نمونطرو عليهم الفيديو الجاي. ايشوفمون كتعني بان في تي كتزاد، تي تتزايد. هذا معناه ان بي في راه كتزايد. فهمتوني؟ هذا هو معناه. الا مثلا مثلا في كونستانس هذا هو المهم الجداء ديالي كيتزايد، هذا هو معناه. وهنا غوفخواديسمون معناه ان تي كتناقص، معناه ان الجداء ديال بي في راه كيتناقص. هادو شنو ديال الحوايج خصكم تعرفوهم في الدرس، من ديال المصطلحات كيستعملوا في التمارين. الا ما كنتوش كافاهمين وما تخرجوا التسميه للاسف. المهم ان شاء الله المحنا على فهم هاد الفعل هذا ان شاء الله. كلشي يخرج التمارين بشكل عادي ان شاء الله. هنا غنشوفوا مثلا اول منحنى باغ اكزومبل. غنديروا بزاف ديال غنديروا شي ثلاثه ديال لي زيكزامبل تفهموا بهم شي شويه. رسمتهم باش ما نبقاوش نضيعوا الوقت. اول منحنى عندي هذا المنحنى هذا ا بي غادي هكا سي بي. اشنو عندي في هذا المنحنى؟ عندي ا كتمشي لبي، عندي غوفخواديسمون ايزوكور. دونك
غوفخواديسمون ايزوكور. شنو معنى ديال غوفخواديسمون؟ معنى ديال غوفخواديسمون هو ان الحراره كتنقص، ولا كانت الحراره كتنقص تي كتنقص. لوا دي غاز بارفي تيقول ليه بان الا كانت تي كتنقص دونك بي في راه حتى هي كتنقص، لان دي بي في كتساوي ان ار تي، وهذه كونستانت والتي هي اللي ماشي كونستانت. الا نقصات تي الجداء هذا كينقص. الا نقص هذا الجداء عندي ايزوكور، عندي هذه هو معنى غوفخواديسمون، ان الجداء غينقص. وما معنى ايزوكور؟ ان في غتبقى كونستانت، في كونستانت. الا كانت في كونستانت وهذا الجداء كينقص، شنو معنى؟ ان بي هي اللي كتنقص. وفي هذه الحاله هذه كيفاش غنمثل؟ غنمشي من ا لبي، في غتكون كونستانت، غتبقى بحال هكا كونستانت ثابته، و بي غتنقص حتى توصل هنا، حتى توصل لنقطه بي. ومن بي غتمشي لسي، من بي غتمشي لسي عندي كومبريسيون ايزوبار. اشنو معنى ان كومبريسيون ايزوبار؟ كومبريسيون، ما معنى كومبريسيون؟ كومبريسيون معناه ان بي، معناه ان في كتنقص و بي كتزاد، في كتنقص و بي كتزاد. في هذه الحاله دي شنو معناها؟ عندنا ايزوبار. ايزوبار شنو معنى ايزوبار؟ ايزوبار هي بي كونستانت، بي كونستانت. ايزوكور هي في كونستانت كيف ما قلنا. الا كانت بي عندنا كونستانت، بي كونستانت، عندنا كومبريسيون. كومبريسيون شنو معناها؟ كيف ما قلنا شنو هي؟ ان بي كتزاد و في كتنقص. الا كنا في هذه الحاله هذه شنو معنى هذا الشيء؟ ان الا كانت بي ثابته اذا في غتنقص. غنمشيو بحال هكا، نمشيو من بي لسي بحال هكا في هذا المنحى هذا. والمنحى هذا هو من مثلوه هنا ايشوفمون ايزوكور. ايشوفمون شنو معنى ايشوفمون؟ ايشوفمون ان الحراره الحراره كتزاد. الا كانت الحراره كتزاد اذا الجداء ديال بي في كيتزاد. هذا هو معناها، الجداء ديال بي في كيتزاد. و ايزوكور شنو هي ايزوكور؟ ايزوكور معناه ان في كت ايكالا كونستانس. الا كان الجداء ديال بي كيتزاد و في كونستانس دونك انا خصني في تبقى عندي بحال هكا. لان كانت ايزوبار دونك بي بقات كونستانس بحال هكا، مشات نفس البي اللي بقات خصها تبقى بنفس القيمه، تمشي في نفس سطر واحد. دابا خص في اللي تمشي في سطر واحد و بي في يكونوا متعاكسين. ولا كانت في كونستانت شنو معنى هادشي؟ معناه ان بي كتزاد. الا كانت بي كتزاد خصني نطلع بحال هكا حتى نقطه دي. والدي شنو قال لك هنا؟ الدي قال لك ديتونت ايزوبار. شنو معنى ديتونت؟ ديتونت هي بي كتنقص و في كتزاد. و ايزوبار شنو معنى ايزوبار؟ ان بي كونستانت. شنو معنى هادشي؟ ان في خصني نمشي مغاديبه بحال هكا و بي تبقى كونستانت ما تغيرش، تبقى بهذا بنفس الخط. هذه هي الطريقه باش غنتمثل. بالنسبه للمنحى الثاني شنو قال لك؟ ديتونت ايزوتيرم. ديتونت ايزوتيرم، ديتونت اذا شنو خصني بي تنقص و في تزاد. واش خصني ايزوتيرم؟ ايزوتيرم خصني تي تبقى عندي كونستانت. شنو معنى هادشي؟ معنى هادشي ان الجداء ديال بي في خصو يبقى كونستانت. شنو معنى هادشي؟ ان بي خصها تنقص، ها هي بي خصها تنقص و في خصها تزاد. خصني نمشي هكا، هذا هو اللي خصني ندير. هنا عندنا غوفخواديسمون ايزوتيرم. شنو هي غوفخواديسمون؟ غوفخواديسمون هي ان تي خصها تنقص، دونك الجداء ديال بي في خصو ينقص. وشنو هي ايزوكور؟ في خصها تكون كونستانت. دونك اش خصني ندير؟ خصني نمشي في دونك. وهنا شنو معنى هادشي؟ معنى هادشي ان بي كتنقص و في كتبقى كونستانت. بي كونستانت هي خصها تمشي في هذا المنحى تكون بحال هكا، و في خصها تنقص، بي خصها تنقص. نو هنا خصني في الحقيقه هنا غلطت، هنا خصني ندير ايزوبار. بي خصها تبقى كونستانت، بي اللي خصها تبقى كونستانت، وهنا في خصها تكون هي اللي تنقص. ها هي هنا، وتا هنا خصها تكون ايزوبار. هانتوما غتلاحظوها من بعد ايزوبار باش تبقى عندي هنا بي كونستانت. وهنا ايشوفمون شنو هي؟ معناه ان بي في معناه ان تي خصها تزاد. معنى هادشي معناه ان في بي خصها تزاد. ولا كانت هذه ايزوبار شنو معناه؟ معناه ان بي كونستانت. ولا كانت بي كونستانت معناه ان في كتزاد، بي كتزاد، في كتزاد، و بي كتبقى كونستانت. هذا هو معناها. خصنا نمشيو هكا. وهنا كومبريسيون ايزوتيرم شنو معناها؟ كومبريسيون خصني بي تزاد و في نقص. هذا هو معناها.
بي تنقص و بي تزاد. ايزوتيرم، ايزوتيرم خاص الحراره تبقى ثابته. دونك شنو معنى الحراره تبقى ثابته؟ ان بي في بي تكون المهم تكون كونستانت. دونك الا مثلا زاد عندي بي، الا بي تزاد عندي خاص في تنقص. اذا خصني الطريقه الوحيده باش نمشي فيها خصني نمشي فيها الاتجاه. الا مشيت في هذا الاتجاه ما يمكنش، لان بي و في بجوج غيتزادوا، وهنا ما يمكنش. هنا خصني نمشي في هذا الاتجاه، ولكن ضوعها شي شويه ملي تكون ايزوتيرم، ضوعها شي شويه. من بعد اش عندي دي طونط ايزوتيرم. دي طونط ايزوتيرم راه شنو هي دي طونط ايزوتيرم؟ خصني نمثلها بحال هكا، يعني باينه هذه بلا ما نبقاو نضيعوا مع الوقت. دي طونط ايزوتيرم معناه ان بي خصها تكون كونستانت، خصها تنقص. و ايزوتيرم علاش؟ علاش خصها تنقص؟ لان نون دي طونط بي معناه ان بي خصها كيف ما قلنا خصها تنقص، و في خصها تزاد. و ايزوتيرم شنو معنى ايزوتيرم؟ ايزوتيرم ان بي خصها تبقى كونستانت. دونك الا كان بي كينقص و في كتزاد، ها هي بي خصها تمشي بحال هكا تنقص و في خصها تزاد. اذا الطريقه الوحيده باش تخرجني في هذا البلان انني نمشي هكا. الا مشيت بشي بلان غير هكا ما غاديش تخرجني. وهنا اش قال الكومبريسيون ادياباتيك. ادياباتيك هي كتكون عوجه في التمثيل ديالها. دونك التمثيل ديال ادياباتيك كيتحفظ، فهمتيني؟ كيتحفظ بحال هكا، كتكون عوجه كتطلع ولا كتهبط بحال هكا بهذا الشكل. يا اما كتمثلها هكا يا اما كتمثلها هكا. هي كتكون عوجه اكثر ما كتكون عوجه ايزوتيرم، كتكون عوجه اكثر، عوجه بهذا الشكل. كومبريسيون شنو معنى كومبريسيون؟ كومبريسيون ان بي بي كتزاد و في كتنقص. و ادياباتيك خصها تكون عوجه بحال هكا. وهذا هو الحاله الوحيده اللي غتخرج لنا ان السهم يكون بحال هكا. الا درتي السهم بحال هكا غتولي دي طونط. وهنا عندنا في هذه الحاله دي طونط. دي طونط شنو هي ان بي تنقص و في تزاد. و ادياباتيك السهم خصو يجي بحال هكا. هذا هو البلان اللي كاين. كومبريسيون شنو هي كومبريسيون؟ ان في بي تزاد و في تنقص. و ايزوتيرم شنو هي؟ ان تي تكون كونستانت. دونك اخوان سالينا الفيديو، ما تنساوش الاخوان تابوناو. هاد الواقع ديال الريزومي مهم غادي نخليها لكم في الديسكريبسيون لتحت. الاخوان ديروا لنا واحد اللايكات، بارطاجيو الفيديو مع بعضياتكم، دخلوا من هذاك الرابط. راه الفلوس اللي غادي نربحوا من هذاك الرابط يعني كنربحوا منه شي فلوس الا دخلتوا ليه. الا الفلوس اللي غنربحوا من هذاك الرابط اللي غيكون لتحت ان شاء الله غنديروا مع حملات اعلانيه باش يوصلوا للناس اخرين. هذه الطريقه باش شرحت هاد سميتو، باش شرحت هاد باش شرحت السيكل دو كلابيرون. راه فيه مشاكل السيكل دو كلابيرون، راه فيه مشاكل كبيره. راه الطريقه باش شرحتو راه مزيانه. كنظن هاد التمنيه ديال الحوايج اللي فهمتو ما صافي راه فهمتو كلشي. دخلوا الاخوان، بارطاجيو الفيديو وحاولوا توصلوا لاكبر عدد ممكن من الناس ان شاء الله. ودخلوا من الرابط باش الفيديو يوصل لواحدين اخرين ان شاء الله. الله يعاون الاخوان. السلام عليكم.